واش عمرك تخيلتي 300 واحد يربحوا 1000؟ فبداية الإسلام، خرج المسلمين بقيادة النبي محمد صلى الله عليه وسلم يواجهوا قريشا في معركة بدر. كانوا غير حوالي 300 راجل، وقريش كانوا قراب 1000 مقاتل. بكل صراحة النتيجة كانت باينة خاسرة. ولكن في ذاك الليلة النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه للسماء ودعا الله بإخلاص كبير، وجا نهار المعركة وقع واحد الحاجة اللي ما كان حتى واحد متوقعها. المسلمين ثبتوا في الميدان رغم القلة ديالهم، وقريش تفرقات وتهزمت. وكاين اللي قال أن الله نصر المسلمين بالملائكة. هاد النصر ما كانش بالقوة، كان بالإيمان. معركة بدر بينات لينا باللي حتى إلا كان المستحيل باين قدامك راه ممكن يتحقق.